أصدقائي الأطفال، أعزائي الأولياء وكل المتتبعين لهذا الفيديو، أهلا ومرحبا بكم. اليوم ودائما مع سلسلة التمارين التدعيمية للسنة الخامسة للفصل الثالث، أقدم لكم تمرينات حول النسبة المئوية والتناسبية وتمارين أخرى تطرح دائما في الامتحان، فتابعوا معي وقوموا بحلها قبل أن تروا التصحيح. فلنبدأ على بركة الله. التمرين الأول: مع سليم 5783 دينارا، ومع ياسمين عشر المبلغ الذي يملكه سليم. احسب المبلغ الذي تملكه ياسمين. سليم يملك 5783 دينار، ومع ياسمين عشر هذا المبلغ، يعني 1/10 من مبلغ سليم. احسب المبلغ الذي تملكه ياسمين. لا نعرف كم دينارا عند ياسمين، فما هي العملية التي نقوم بها؟ 5783 في العشر، في 1/10. عشر هو 1/10. إذن نجيب المبلغ الذي تملكه ياسمين هو، نقوم بالعملية 5783 في 1/10. عشر هكذا يكتب. نقوم بالعملية العمودية في 1، ثم نقسم الناتج على 10. 1 في 3 3، 1 في 8 8، 1 في 7 7، 1 في 5 5. الناتج يقسم على 10. نطبق القاعدة: لقسمة عدد صحيح على 10 أضع فاصلة من اليمين إلى اليسار. نضع فاصلة بعد رقم 1، إذا الفاصلة تكون هنا من اليمين إلى اليسار. فالناتج هو 578.3. 578.3 دينار. هذا هو المبلغ الذي تملكه ياسمين. التمرين الثاني: اشترى فريد ساعة ثمنها 960 دينارا، فخفض له البائع 5%. كم يدفع فريد؟ فريد اشترى ساعة قيمتها 960 دينار، لكن البائع خفض له، يعني نزل السعر، نقص له من المبلغ 5%. هل نعرف قيمة هذا التخفيض؟ لا. إذن نجيب عن السؤال الأول وهو مخفي: قيمة التخفيض أو المبلغ الذي خفضه له البائع. قيمة أو مبلغ التخفيض، قيمة التخفيض. نعرف النسبة المئوية، لا نعرف كم دينار نقص له البائع. قيمة التخفيض، نضرب المبلغ 960 في 5 ونقسم الناتج على 100. هذه هي النسبة المئوية. 960 في 5 ونقسم النتيجة على 100. هذه النقطتين 100، 5%.
5 في الصفر صفر، 5 في 6 30، أكتب الصفر وأحتفظ ب3، 5 في 9 45 و3 48. إذن قيمة التخفيض نقسم الناتج على 100. قلت نقسمه على 100. لقسمة عدد صحيح على 100 نحذف الصفرين. مقسوم على 100 نختزل. إذن الناتج هو 48 دينار. 960 في 5 قسمة 100 تساوي 48 دينار. الآن كم يدفع فريد؟ البائع خفض له 48 دينار، والساعة ثمنها 960 دينار. كم سيدفع فريد؟ يدفع فريد سنرى كم؟ 960 ناقص 48. 0 ناقص 8 لا أستطيع. 10 ناقص 8 2، أنزل العشرة فتصبح هنا 5. 6 ناقص 5 1. 9 ناقص لا شيء 9. إذا سيدفع فريد 912 دينار. يدفع فريد 912 دينار. هذه هي النسبة المئوية. هنا الناتج قلنا 48. التمرين الثالث. سعر حذاء 2500 دينار. خفض التاجر السعر ب20 دينار ب20%. احسب قيمة التخفيض. كم أصبح سعر الحذاء بعد التخفيض؟ هنا أيضا نطبق النسبة المئوية. حذاء سعره 2500 دينار. التاجر خفض من السعر 20%. هل نعرف قيمة التخفيض؟ لا نعرف كم دينارا نقص من هذا المبلغ. إذن قيمة التخفيض هي ثمن الحذاء في 20 على 100. تشبه هذه المسألة. قيمة التخفيض 2500 في 20 ونقسمه على 100. هذه هي النسبة المئوية. 2500 في 20. نعزل الأصفار حتى لا تختلط، ثم نضيفها في النهاية. 2 في 5 10، أكتب 0 وأحتفظ ب1. 2 في 2 4 والاحتفاظ 5. أزيد الأصفار 1 2 3 1 2 3. الآن الناتج نقسمه على 100. قسمة 100. نطبق القاعدة هنا أيضا. لقسمة عدد ينتهي بالأصفار على 100 نحذف الصفرين. نختزل، نحذف الصفرين فيصبح الناتج 500 دينار. 500 دينار هذا هو مبلغ التخفيض. إذن البائع خفض من الحذاء 500 دينار، نقص منها. كم يصبح ثمن الحذاء بعد هذا التخفيض؟ كان 2500 نقص منه 500. إذن نطرح ونجيب سعر الحذاء
الحذاء 2500 ناقص مبلغ التخفيض ناقص 500 يساوي سهلة 2500 ناقص مبلغ التخفيض 500. صفر ناقص صفر صفر، صفر ناقص صفر صفر، 5 ناقص 5 صفر، 2 ناقص لا شيء 2. إذن أصبح سعر الحذاء 2000 دينار. هذا هو الجواب. بعدما كان الحذاء يساوي 2500 أصبح ثمنه 2000 دينار. التمرين الرابع: يريد صاحب مكتبة حساب ثمن الأقلام، ساعده في إيجاد ثمنها. هل هذه الوضعية تناسبية؟ عندنا جدول، المطلوب هو أن نساعد البائع في إيجاد ثمن الأقلام. ها هو نبحث عن الناتج هنا وهنا. لا نعرف كم ثمن الأقلام. عدد الأقلام 5، ثمن الأقلام لا نعرف كم تساوي هذه الأقلام. هنا عدد الأقلام هو 10، ثمن الأقلام 150 دينار. هذه تسهل علينا باقي النتائج. ثمن 10 أقلام ثمنها 150 دينار. هل نعرف ثمن القلم الواحد؟ لا. إذن أول شيء نبحث عن ثمن القلم الواحد، هذا هو الذي يسهل علينا كل شيء. ثمن القلم الواحد كيف نجده؟ 10 أقلام تساوي 150 دينار. ثمن قلم واحد نقسم 150 دينار على 10، 150 قسمة 10. لقسمة عدد ينتهي بالأصفار على 10 نحذف صفرا فيساوي 15 دينار. إذن ثمن القلم الواحد هو 15 دينار. الآن بهذا سوف نجد كل الأثمان. كم ثمن 5 أقلام؟ ثمن 5 أقلام نضربها في ثمن القلم الواحد. نضرب 5 في 15 أو 15 في 5 فتساوي 75 دينار. 20 قلما في ثمن القلم الواحد. 20 في 15 أو 15 في 20 تساوي 300 دينار. 45 قلما كم ثمنها؟ نضرب 45 في 15 دينار ثمن القلم الواحد. 15 في 45 تساوي 675 دينار. أنتم قوموا بالعملية عمودية. الآن المشكل هنا نعرف الثمن ولا نعرف عدد الأقلام. 900 دينار هو ثمن الأقلام، ولكن لا نعرف كم عددها. نعرف ثمن القلم الواحد. إذن لإيجاد عدد الأقلام المجهول نقسم 900 على 15. 900 على 15 900 دينار قسمة 15. 15 كم فيها من مرة؟ 90 على 6 8 كبير
7 كبير 9 كبير، وجربوا 6. 6 في 5 30، من 30 يبقى 0. 6 في 1 6 و3 9، من 9 يبقى 0، ونزلوا 0. 0 على 15 0. 0 في 5 0. 0 في 1 0، والباقي 7. إذا 60 قلما وجدتها. 60 نجد 60 قلما، ثمنها 900 دينار. ضربنا قسمنا 900 على 15 فوجدنا 60. الآن نجيب عن هذا السؤال: هل هذه الوضعية تناسبية؟ نجيب نعم، هذه الوضعية تناسبية. نعم، هذه الوضعية تناسبية. التمرين الخامس: انطلق دراج من مدينة الجزائر نحو مدينة بجاية، حيث قطع المسافة في مدة 3 ساعات و30 دقيقة. ما هو وقت انطلاقه إذا علمت أنه وصل على الساعة 12:45 دقيقة؟ انطلق دراج من مدينة الجزائر، دراج سيكليست الذي يعمل سباق الدراجات. انطلق من الجزائر العاصمة إلى مدينة بجاية، وقطع المسافة في 3 ساعات ونصف، 3 ساعات و30 دقيقة. السؤال يقول: ما هو وقت انطلاقه؟ يعني على كم ساعة انطلق من العاصمة من الجزائر إذا علمت أنه وصل على الساعة 12:45 دقيقة. وصل إلى مدينة بجاية على الساعة 12:45 دقيقة. لنجد ساعة الانطلاق، القاعدة تقول: ساعة الانطلاق أو وقت الانطلاق هو وقت الوصول ناقص مدة المسافة. هذه القاعدة. إذا ساعة الانطلاق، دائما نحفظ هذه القواعد، هي ساعة الوصول ناقص مدة المسافة، المدة التي استغرقها في السير، ناقص مدة السير أو المسافة السير. هذه هي القاعدة، يجب أن نحفظها. العملية تكون كالتالي: ساعة الوصول هي 12:45 دقيقة ناقص مدة المسافة، مدة السير 3 ساعات و30 دقيقة. مينوت تساوي مينوت. 5 ناقص 0 5، 4 ناقص 3 1. الآن الساعات: 12 ساعة ناقص 3 تساوي 9. إذن وقت انطلاقه هو 9:15 دقيقة. في الصباح انطلق من العاصمة على الساعة 9:15 دقيقة. وقت انطلاقه هو هذا 9:15
15 مينوت دقيقة. لقد وصلنا إلى نهاية الفيديو، أرجو أنكم قد استفدتم، وأطلب من الله أن يرفع عنا هذا البلاء وتعودوا إلى مدارسكم قريبا ويعود كل شيء إلى طبيعته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.